عليكم. كما كنت وعدتكم جيت لكم اليوم بفيديو جديد اللي كما كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل. غنهضر لكم هاد المره على كيفاش نكتبوا واحد لو تكست ارغومونطاتيف اللي فيه الناس اللي كيقولوا حنا مع واحد الفكره والناس اللي كيقولوا حنا ضد ديك الفكره. او كيما في كاع لي برودكسيون اكريت خلاص غنبداو بلانترودكسيون، من بعد لو كور de la production écrite ديالنا، من بعد لا كونكلوزيون لا سانتيز. غير اللي جديد هنايا كما كنت قلت قبل غنهضروا على الناس اللي مع واحد الفكره والناس اللي ضد هاد الفكره. وحاجه اخرى اللي جديده هو انني درت لكم زدت واحد الباراغراف اللي هي تعطيك فكره على شنو غيوقع من بعد. تنقراها لكم ونزيد نشرح لكم شنو كنديروا فيها. السوجي اللي غنهضروا عليه اليوم هو لي ميتيي مودرن ولي ميتيي تراديسيونيل. كاينين بزاف ديال لي جون اللي كيختاروا لي ميتيي مودرن وكاينين بزاف اللي كيختاروا لي ميتيي traditionnels. Alors غنشوفوا les arguments avancés par les uns et par les autres. Commençons inchallah l'introduction اللي غنقراها عليكم. Depuis l'apparition de l'humanité, l'homme n'a jamais cessé de chercher à améliorer et à simplifier sa vie, d'où il a inventé des métiers adaptés avec ses activités, dont les métiers de tisserand, de babouchier. Or, la révolution de ces activités a donné naissance à de nouveaux métiers modernes, confort et prise en considération les détails de sa vie. هنايا كيما كتشوفوا واحد لافراز تما كاتباها بواحد اللون غوز زعما باش ياتيغيكم لهاديك لافراز اللي هي depuis l'apparition de l'humanité l'homme n'a jamais cessé de chercher. هاديك ممكن تستعملوها في اي برودكسيون ايكريت كتهضر لكم على الانسان اون جينيرال، على شي حاجه كانت في الباسي وشي حاجه ولات جديده. ممكن تستعملوا هذيك لافراز، يعني هي واحد لافراز بعدا ربحتوها في لو تكست ديالكم. سالينا دابا مع الانترودكسيون او بليتو باقي ما سالينا. كما قلت لكم ديك المره كاينين اللي كيديروا اون كيسيون اللي غيبنيو عليها داكشي اللي غيديروا من بعد. انا ما كنفضلش انني ندير كيسيون، كنفضل انني نهضر هكا نيشان وصافي. وهنايا في هذيك الباراغراف اللي قلت لكم زدت دايره فيها à notre temps plusieurs jeunes préfèrent les métiers modernes, mais il y en a aussi des jeunes qui trouvent plaisir à exercer des métiers d'artisanat traditionnels. Dans la suite, je vais représenter les avis des uns et des autres. هنايا كيما شفتوا باش نانونسي بلي انا غندير ان بلان ديالكتيك. قلت لكم بلا غنهضروا على كاينين بزاف ديال لي جون كيختاروا لي ميتيي مودرن، ولكن كاينين وحدين اخرين في نفس الوقت اللي كيختاروا لي ميتيي تراديسيونيل. وقلت لكم من بعد في هذيك لافراز اللي دايره لكم بالفلوريسون لحقيتاش مهمه، زعما هي اللي تتعطيك شنو غندير من بعد، تعطيك البلان اللي غتعتمد عليه من بعد في الخدمه ديالي. اذا الكوريكتور اللي غيصحح ليك غيعرفك اش من بلان بعدا استعملتي. يعني فين ما تبغي تستعمل البلان ديالكتيك استعمل هاد لافراز باش تقول ليه بلا انا اولا غندير بلان ديالكتيك، وثانيا شنو علاش غنهضر، شكون هما اللي غيهضروا في الاول. كيما درت هنايا كاينين بليزيور جون بريفير لي ميتيي مودرن. انا نيت في الباراغراف الاولى غنهضر على لي ميتيي مودرن، وفي الباراغراف الثاني عاد غنهضر على لي ميتيي تراديسيونيل. يعني عطيتو اون انونس على البلان ديالي كيفاش غندير ليه. من بعد غندوزو لو كور de la production écrite ديالنا وغنبداو بالاول اللي غيهضر. كيما شفتوا هنايا dans le premier côté on a les jeunes. dans le premier côté كتبين ليا بلا راه كاينين دو كوتي وبلا انا غنهضر على الاول. يعني هذه ضروري ديرها فاش تكون غتهضر على الناس اللي بوغ والناس اللي كونتر وبحال هكا.
Dans le premier côté, on a les jeunes qui optent pour les métiers modernes et ils avancent bien des arguments pour défendre leurs idées. Ils disent en premier lieu que la révolution technologique a développé tous les domaines d'où il nous a donné une opportunité de travailler dans un domaine très proche à nos penchants. ها هي الفكره الاولى. كما شفتوا حاولت نختصر، ما نقلش نهضر بزاف تنطح تنولي غير كنخربق. حاولت ندير ما قل ودل، لحقتاش عندي 3 ديال لي زيدي باش تجيبهم كاملين غيخصك الوقت باش تفكر. يعني اي فكره جات لك تتكتبها، من بعد كتعاود تقادها عاد كتحطها تماك وكتحاول مختصر المفيد كما كنقولوا، ما قل ودل. في الفكره الثانيه حاجه اللي هي مهمه انك ولا بد خصك دير 3 ارغومون في كل عند كل كوتي. ما تقولش غندير قل اش ما عطيتي حتى قوه للفكره ديالك، الفكره ديالهم زعما. En deuxième lieu, la plupart des jeunes pensent que le seul moyen de réaliser leur rêve, c'est d'avoir beaucoup d'argent, chose qui lui permet les métiers modernes. هذه الفكرة الثانية عاوتاني حتى هي سامبل، ما قصش كنكثر فيها، صافي 2 phrases ولا bien une seule phrase صافي بركة. En troisième lieu, il voit que les métiers traditionnels sont trop risqués puisqu'ils peuvent tomber en ruine n'importe quand. Alors, ils décident de ne pas prendre ce risque. الفكرة الثالثة عاوتاني قلت بالله بحال تقول ضحضت بها الفكرة ديال الناس اللي كيقولوا لك لي ميتي تراديسيونيل، لحقتاش فيهم بزاف ديال لو ريسك. ممكن طومبي اون روين، هي كي كنقولوا ليها تخسر، ما تعطيش داكشي اللي بغيتي. وكما شتي هنايا درت اون بروميير ليو، اون دوزيام ليو، اون تروازيام ليو. ضروري الا درتي اون بروميير ليو غدير اون دوزيام ليو، غدير اون تروازيام ليو، ماشي غدير ليا اون بروميير ليو دير دوزيامون دير عاوتاني اون ديرنيي ليو. هادشي راه ما نقبلوش. خصك ديك اللي اعتمدتيها في الاول غدير بحالها في الثاني وفي الثالث، ياك وعاد كتقول لي زيده ديالك. غير كما شتي هنايا قبل ما نبدا لي زارغومون ديالي قلت واحد لا فراز اللي هي dans le premier côté on a les jeunes qui optent pour les métiers modernes et ils avancent bien des arguments pour défendre leurs idées plutôt. هادي ضروريه، لحقتاش خصك تقول شكون اللي غيعطي لي زيده ديالو دابا، واش لي بور ولا لي كونتر، فهمتي؟ صافي دابا ساليت، من بعد كنعاود نرجعوا للوطخ كوتي وكنقولوا dans l'autre côté on a les jeunes qui optent pour les métiers traditionnels et elles avancent ils avancent aussi bien des arguments pour appuyer leurs idées. تاني الا لاحظتي راه نفس الجمله اللي كتبت في الاول عاودت كتبتها في الثاني، غير درت دون لوطر كوتي غير باش تفرق. لحقتاش درتي في الاول دون لو بروميير كوتي غتقول عاوتاني في التالي دون لو دوزيام كوتي، دون لوطر كوتي، باش تفرق بيناتهم. ماشي غتدخل شي في شي، بمعنى راه كان اللي كيهضر في سميتو كانوا كيهضروا وحدين في الاول ودابا راه وحدين اخرين اللي كيهضروا. هنايا كما كتشوفوا درت برومييرمون، ما درتش بحال في الاول اون بروميير ليو اون دوزيام ليو، حقيتاش غتجي بحال التكرار، بحال كتعاود نفس الحاجه. ما خصك تجدد، خصك يكون عندك بعدا تحاول ما تعاودش بزاف د الحوايج، ولكن في نفس الوقت الا لقيتيها ما مسلكاكش ما تقصش تغامر، عاود ولكن عرف كيفاش تعطيها بحال تعطيها انت راه غير جماليه درتيها، ماشي راه ما لقيتي ما دير داكشي باش حطيتي وحده بحال الاخرى. نبداو في لي زارغومون نقرا لكم. Premièrement, elles disent que les gens qui
qui ont un penchant pour fabriquer quelque chose, ou bien l'esprit artistique, ont une grande chance à donner beaucoup de créations dans ce domaine. Surtout que le Maroc soutient les artisans. هذه فكرة عادية، ما غير جمعت داكشي اللي فكرة عامة عندك على لي ميتي تراديسيونيل وكتحطهم، ماشي قريت عليها ولا غير جبتها غير من راسي. Deuxièmement, ce genre de métier, même s'il est trop risqué, il est très riche et il peut ouvrir beaucoup de portes devant l'artisanat intelligent. هنايا بحال تقول دافعت على داكشي اللي قالوا لي الناس اللي مع لي ميتيي مودرن، فاش قال لك بلا راه لي ميتيي تراديسيونيل فيهم ان غران ريسك. قلت لهم بلا كاين ان ريسك، ولكن في نفس الوقت ممكن تربح بزاف ديال الحوايج. ولكن الا كان الارتيزانا زعما داك الصانع التقليدي ذكي. ندوزو لو troisième argument. هنايا درت درت ان اكزامبل اللي هو خديته من الحياة، زعما من الواقع. troisièmement ممكن ما يكونش بصح، ولكن انت غير باش تعطي قوة لو تكست argument ديالك ولي زارغومون ديالك. Troisièmement, je vais invoquer une histoire vraie de mes cousins qui ont tous les deux fils de fabricants traditionnels. Le premier, après la mort de son père, a resté stable et a contenté de ce que lui a laissé. L'autre a développé l'atelier et il a fait la publicité pour son travail, et le voilà maintenant qu'il voyage partout au monde. قلت واحد شنو ان لي ميتي، بغيت نقول في هذا ليكزامبل ان لي ميتي تراديسيونيل كتبغي اللي يجدد فيها، اللي يطور فيها. اما هي راه عندها ما تعطيك، ولكن خصك انت تعطيها. هذه هي الفكره اللي عندي في هذا ليكزامبل. وكما شفتوا درت ليكزامبل فيه متناقضين، واحد بقى في بلاصتو والاخر طور زعما في خدمته. هذاك اللي طور وصل داكشي اللي كيبغيو لي جون، انهم يسافروا ويكونوا عندهم فلوس، هذاك وصل ليه. الاخر لحقيتاش اكتفى بداكشي اللي عنده. بحال عطيتك 100 درهم وعطيت لخوك 100 درهم، انت شديتي 100 درهم وقلتي نخبيها وصافي ما ندير بها والو، هي راه عندي. الاخر شنو مشى دار؟ هو ما خباهاش، مشى مثلا شرا شي حاجه وبدا كيبيع. ديك 100 درهم غتعطيه 100 اخرين هما. يعني العبره هي انه ما تكتفيش بداكشي اللي عندك، حاول دائما تعطي انت من عندك، وراه ولا بد انك تغيسكي باش توصل. وصلنا لاخر حاجه واللي هي الكونكلوزيون اللي درت فيها. enfin et à mon humble avis, je vois que ce soit métier moderne ou traditionnel, il faut donner un grand effort pour prouver sa place et laisser la bougie de l'espoir et de créativité allumée au fond de la personne pour qu'elle succède à sa vie. هنايا قلت enfin يعني في الآخر et à mon humble avis، ومن رأيي المتواضع، كتواضع مع داك اللي غيصح ليك، زعما ماشي انا راه الرأي ديالي صافي راه هو اللي صحيح. رأيي المتواضع زعما راه يقد يكون صحيح ويقد يكون غلط، واخا انت تكون عندك ديك الثقه، ولا بد خصك تحس الاخر بلا راه هو عارف اكثر منك باش زعما كتعطيه قيمه. جو فوا هذيك عاوتاني هذيك لا فراز ممكن ديرها في اي كونكلوزيون، في اي سوجي بغيتي دير كونكلوزيون تقدم هاد العباره هاد ليكسبرسيون ضروري. قلت بالنسبه لي ميتي مودرن ولا لي ميتي، انا جيت في الاخر درت انني نوتر، انا ما مع لي ميتي مودرن ما مع لي ميتي تراديسيونيل، ولكن اللي عارفه بلا الناس خصهم يخدموا فاش ما تحطوا. وبهكا وصلنا للاخر ديال الفيديو ديالنا. ان شاء الله ما بقاش بزاف الجهوي، وتنتمنى انكم تكونوا اعتمدتوا على لي تكنيك اللي قلت لكم ويكونوا فادوكم ان شاء الله.
تنتمنى نكون فدتكم، وسمحوا لي لانني تاخرت بهذا الفيديو. الى فيديو قادم ان شاء الله، ومن هنا لتماك استودعكم الله.